مرحبا، أنا زاك، صانع محتوى و social media manager، وأهلا وسهلا فيكم بالفصل الثاني لقناتي على اليوتيوب. شو هو الفصل الثاني؟ ليه اصلا كان في فصل اول لقناتي على اليوتيوب؟ الفصل الاول لقناتي على اليوتيوب بدا لما نزلت اول فيديو بسنة 2019، وخلص لما نزلت اخر فيديو بسنة 2022. وابتداء من هيدا الفيديو رح يبلش الفصل الثاني لقناتي على اليوتيوب. رح تكونوا عم تشوفوا شيء جديد ونقلة نوعية بالمحتوى يلي رح كون عم قدمه. شو هو هالمحتوى الجديد ولمين رح يكون موجه؟ ما تفهموني غلط، رح ضل عم صور لكم فيديوهات يلي تعودتوا عليها، ولكن رح ضيف لها فيديوهات تعليمية لكل شخص حابب يبدا بمجال صناعة المحتوى، يتعلم التعديل والتصميم وإدارة الحسابات على ال social media، وبالتالي يحقق نجاحات وأرباح مالية بسنة 2022، ومش بس جمهور أو محتوى للتسلية. يلي رح يتابع معي بهالرحلة ويشترك بهالقناة أكيد رح يقدر إنه يحقق دخل مادي من عمله الخاص ويصير صانع محتوى مميز. اشتركوا بالقناة هلأ وفعلوا الجرس لتصير صانع محتوى مميز بالعالم العربي.